سعاد قومي معي. خير تيتا، شو في؟ لك انت شو بدك؟ هلا بتعرفي، قومي معي لشوف. طيب حاضر، يلا. شوفي يا سعاد، في بقلب هالشنتاية سر كتير خطير، ما بتفتحيه غير لحتى موت. هلا تيتا، انت عملتي لي كل هالدراما مشان هاي الشنطة؟ والله العظيم قومي لحتى نحضر الفيلم. ايه يلا يلا قايمة، يلا يلا. صباح الخير ماما، أنا طالعة أنا وستي مشوار. ايه الله معكم. Bonne nuit، بس بدي اجي ملاقي الأكل الطيب جاهز. ها؟ هلا اجتني الفرصة لحتى اشوف شو فيها الشنتاية. يلا. يا على عيونك على هالغرفة. نفسي اعرف بس شو فيها هالشنتاية، اكيد فيها مليون، لا لا مليونين، معقول فيها ذهب؟ الماس؟ طيب رح احط ايدي على عيوني وراح اتحذر واشوف. مليون، مليونين، يا رب. انا بفرجيكي يا حماتي النسة. شو ها؟ عصاية؟ بعت لك حمى، كل هالخطط السرية والاجتماعات هي مشان عصاية؟ شو بعت لك حمى الهي، ايه بعت لك حمى. لا مقبولة من رب الرحيم. ولي شو ها؟ لا ما عم صدق. شلونك؟ طابخة اليوم؟ اهلين، ما طبخت اليوم. شو؟ لك بس فهميني شو قاعدة عم تعملي كل النهار؟ كل الوقت قاعدة عم تفصصي لي على الفيسبوك وقاعدة عم تفصصي بزر، كل يوم عند الجيران من بيت شقاع لبيت رقاع، يخرب بيتكم من حالكم، أنا بقعد بشتغل بلم مصاري وأنتم ما عم تعملوا شيء بالبيت. آخ آخ يفقع عينه ما كان ينزل الصبي، بس إن شاء الله ما يولدوني قيصرية، إن شاء الله يولدوني طبيعي، الوجع. ماما بدي اتغدى واروح مع رفقاتي على النادي لحتى العب طابة. لا اليوم عطلة ما في طلعة. انا بدي اروح امي، مو على كيفكم، بدي اروح غصبا عنك، كل مرة بتقولي لي لا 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 لا، بدي اروح امي ما بصير هيك. امي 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 نسيت احكي لك عن 1500 طالبة اللي معي بالصف، والله اسمعيني راسي عم يوجعني هلا، ماني متحملة اسمع شيء. لك الله يوفقك امي، ما راح اكل من وقتك، كل يوم 3 4 ساعات بس. هاد يا ستي ما انتي. ابو عباده حط لي مسلسلي هلا بلش لانه شي حلو والله. اخرة هالزمن نسوان تتحكم فينا. هاي موتها امي، والله ما ترجع تقولي لي نص ساعة، خليني اروح مع رفقاتي وبرجع على السريع. لك شوفي شو هالاصوات هي؟ حماتي عدي على نصك ها؟ إيه لا والله ما حذرتي. يفتح عرضه ولي ياما ياما. ما تخافي اذا كتر ضحك حماتك، خافي على نفسك وحياتك. حماية ما بتحب كلمتها، لو كانت حورية من الجنة. علمناكي عن الشحادة، سبقتينا على الابواب. وانتو اذا ما عملتوا like ووصلتوا هي الحلقة لل20,000 like واشتركتوا بالقناة وشيرتوا هذا الفيديو، رح خليكم تصفوا جنبنا لأم عبادة. بحبكم كثير، ان شاء الله بتقبروا قلبي. اخيرا خلصنا، وقف الفيديو.